الشعيبي، واش الشعيبي، وشوف شنو وجدت لك. درت لك الشهيوه اللي كتحماق عليها، الدجاج بالدغميره والفريت. وغازي انا ما فيا ما ياكل. انت ما فيك ما تاكل؟ ايوا هادي راه هي معجزه. اش واقع بالسلامة؟ مالك عاقدهم؟ واش انت ما عايشاش معانا؟ ورا العيد الكبير تلغى. ايوا من بعد وغنبقاو بلا حولي هاد العام. هادي جاتك عادية انت. ايوا واش غنقول لك، الله ينعل اللي ما يحشم. ياك ديما كنبقى نتقاتل معاك باش تشري الحولي وانت كتملص، دابا عاد وليتي باغي تشريه. هادي راه كيسميوها الناس ان عكسنا. ولا هاد العام راه الحولي رخيص، راه كاينه الهوته. وراه بحالك هما الهوته اللي كيلعبوا بهم الشناقه كيما بغاو. زيدون الحولي رخيص حيت العيد تلغى، الا بداو يشريوه الناس عاوتاني عيغلى وعيغلى حتى البكري. ايوا والسنة كبوره اش نديرو فيها؟ اللهم قوي ايمانك. قول لي اخر مرة صليتي فيها امتى؟ إيه ما عقلتش. ايه فاش كنت كنساين النتائج ديال الباك. 25 عام ما صليتي، الصلاة اللي هي فرض، ودابا مقلق حيت ما غتقدرش دير السنة. ايه واش غنقول لك، الله يعطينا وجهك. وزايدون حتى السنة راه عمرك درتيها مقاده. شنو هو؟ على انا ما كيشري لكمش الحولي كل عام. ايه كتشري، ولكن خاصك تصدق الثلث ديالو. فين عمرك صدقتي شي حاجة؟ هي وزيد عليها خاصك تهز منه شوية وتذوق الاقارب والعائلة. هادشي الا بغيتي تسمى عيدتي ودرتي السنة ديال بصح. ايوا داك الفخذ اللي كناخدوه مع الصباح العيد لامك على من محسوب، وتقول مناسب مع النمر. هادي ما شفتيهاش تي وقيله. ياك ايوا هاد جوج دجاجات اللي كتشوف هما اللي مصيفطاهم. ايوا والله لا طاحوا في حلقك. صافي كبوره، غير اجي راه فيا الجوع. الله يعطيك الصحة كبوره كيما ديما، الشهيوات سانك سانك. قولي يا كبوره واش عجبك سميتك؟ ايه عاجباني سميتي. علاش ياك ما عجباكش؟ وانا غير قلت الا ما عجباكش وندبحو الحولي ونعاودو ليك السبوع. انت الولد عجبك سميتك، اجي شنو سميتك بعدا؟ هذا محال واش درنا ليه السبوع كبوره، وقيله خاص نشريو الحولي. ايوا السبوع راه كيكون 7 ايام بعد الولادة، ماشي حتى دابا ولات عند الدري 11 عام. ايوا دابا راه خاص نزوجوه ماشي نسبعوه. كضحك. اجي واش مختن بعدا ولا نختنو ونشريو الحولي؟ واش انت حماقيتي ولا بالك؟ الدري مسبع ومختن ما خاصو حتى خير، عطية اتساع. شوف ولدي غادي تخلينا نعاودو لك الختانه وغنشري لك البلاي ستيشن سانك. اشنو بالك؟ ماما نريه ربوط الحرام. صافي انا اللي غنبدل سميتي وغندير بابا هاد السبوع. سير سير، وفكره قديمة هادي، وعاقوا بكم يا صحاب العقيقة ويا صحاب السبوعات. وانتي نوضي جيبي ليا جلابيتي باش نمشي للسوق، وبركة من الهضرة الخاويه. بشحال هاد الخير الشريف؟ 4600 درهم اخويا. هاد الصغير هذا 5700 والاخر 8000. إيه بابا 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 بابا، ياك لاباس اخويا؟ قال لك السوق طايح، هذا الثمن هذا. هادشي اللي كاين الشريف، خذ ولا خلي خوك ياخذ. وقيله ما فراسكش بالله راه الغاو العيد. اييه العيد راه الغاوي، ولكن راه باقي العقيقة وكلشي ندو السبوع. وانا قالوا لي الحولي رخاص، جيب معايا غير 40000 ريال. واش تجيب لي شي حولي زعما؟ تجيب لك البعابع. اجي خدم على راسك عاد تشوف الحولي. نتوما كتشريو في التليفونات وديك الساعة ما تاواوش، تجيو عندنا حنا وبقى تاواو. يلا سير اسيدي سير. ايوا سري انا اللي جاي عندكم. فاش كتجي للسوق وتشوف هاد الجشع والطمع ديال شي ناس، عاد كتعرف علاش تلغى العيد، باش بحال هاد الشناقه ما بقاوش يتاجروا فينا ويديروا ثمن معقول ويربحوا غير على داك الشيء اللي وصى به الشرع، ونوليو كاملين نقدروا نعيدوا اللي عدو واللي ما عدوش. ايوا شتي هاد 40000 اللي ما تجيب لياش الحولي، وانا نقدر نشري بها 20 كيلو ديال الملج. ايوا يلا تهلا. كبوره انا جيت، اجي بغيت نهضر معاك. هلا الشعيبي، قول لي شنو بغيتي؟ عرفتي يا كبوره، راني فكرت مزيان وعرفت بان هاد الفلوس نقدروا نديروا بيهم حسن من هاد الشيء هذا. اكي هاد البركة، سيروا خدي بها شي جلابه وكسي داك البعلوك باش يفرح نهار العيد. وهاد الشيء اللي بقى هو اللي غادي نشري به اللحم وغنصدقوا الثلث كما قالت السنة. واش داوي بصح؟ ايوا خير ما درتي يا زماني. اما العيد والسنة حنا راه دايرينها، سيدنا راه غادي يذبح حولي على العائلة ديالو وحولي على الشعب ديالو. اي والله يتقبل منا جميعا ان شاء الله. ونهار العيد غادي نمشيو للجامع ونعيشوا الاجواء د العيد كيف ما ديما. ايوا هكاك نبغيك، الله يكملك بعقلك. يا ليلى وصلت على نبي، يا ليلى وصلت على نبي، اذكر الله وانت ماشي، يا ليلى وصلت على نبي، ولا تلهيك السلام، يا ليلى وصلت على نبي، باش تحيي القلب الرشيد، يا ليلى وصلت على نبي، وبذكر الجلالة، يا ليلى. وبغينا نكونوا اول وحده صيفطنا لكم تهنئة العيد، ومبروك عيدكم وتعيدوا وتعاودوا وبالصحه والسلامة ان شاء الله. ايوا حنا دوزنا احسن عيد. ايوا عواشركم مبروكه، تعيدوا وتعاودوا باش ما تمنيتوا ان شاء الله. ايوا نتمنى تكون عجبتكم الحلقة، وهادشي خاصكم تبينوه لينا في ال subscribe، ال like، وصيفطوا لجيرانكم وصحابكم وداكشي باش تكبر العائلة ديالنا. وغيقولوا ليا واش نستاهلوا مليون متابع ولا لا. لا تا الشعيبي ما تقطعش، خليني بغيت ندوي معاهم. اول حاجة شكرا لكم بزاف على التعاليق ديالكم، راه كنقراوهم كاملين، راه كنحطوا لكم حلقة كل سيمانه. الا كانوا ما كيوصلوكمش مخدوا الجرس اللي كاين لتحت. يا على هضره ناخذوا الجراس واسمي تفعلوا السرسار. واسمحوا لي راني ما قارياش، وفعلوا السرسار الله يرضي عليكم.